البنات كي دايرين ماشي رمضان ماشي صيام، غلبكم رمضان ولا غلبتوه؟ الحمد لله ما كاين لا شي جوع لا والو. فوالا على بركه الله غادي نقول لكم شنو نحتاجو في المنوي. دونك هذا طحين الفورس، غادي ندير نص ديال 500 غرام. وخلاص الفينو ولا القمح كتيقول له سميد القمح الصلب رقيقه، السميده الرقيقه هي اللي تندير. ما عرفتش تقولوا له نتوما الفينو، ما نعرفش تقولوا له اصحاب المغرب. وخلاص الخماره، انا نقول لكم الخماره فوقاش غادي نديرها، والملح والماء دافي حتى هو غادي نزيدوه مع الخليط. الخميره تدير واحد شويه الحليب مع نص معلقه سنيده ومعلقه صغيره ديال الخميره حبوب ولا الخميره المعجونه اللي عندكم. نص ديال 500 غرام، دونك هذه فيها كيلو، دونك غادي ندير فيها النص. اللي درتو بحال دابا زلافه ديال طحين الفورس، ديروا زلافه ديال السميد الرقيق ولا ليا الفينو كذلك. نص العبار تندير واحد خماره ساشي، تندير فيها واحد نص معلقه، غير نص معلقه. انا عندي معلقه صغيره اللي غادي ندير نص معلقه ديال التوابل. باقي انا نقول لكم فوقاش غادي نديرو، ملي غادي نغرق الملوي غادي نديرو. فوالا ندير شويه الخميره مع شويه الحليب باش ندير انا الحليب باش يتفاعل ليا دغيا مع الخميره، والسكر كذلك. ما تنساوش السكر ضروري باش تفاعل لكم الخميره دغيا. خاص الملحه دونك من بعد غادي نضيف الماء شويه بشويه، الماء دافي حتى تجمع ليا العجينه. المهم الماء على حسب الخليط، ما نقدرش نقول لكم بالضبط شحال بالقياس، نتوما عينكم ميزانكم البنات. فوالا ملي تشوفوا العجينه جمعات لكم غادي تشوفوا بانها تجمعات، صافي ما تزيدوش الماء. فوالا نتوما كما تتشوفوا البنات العجينه هي تتجمع ليا شويه بشويه. وهذه اضافه نقولها لكم البنات، لا شفتوا القضيه ان عندكم العجينه انها مرخويه انها جاتكم جاريه، زيدوا الطحين وما تعاودوش تزيدوا الماء نهائيا، لحقاش خصنا نخدموا العجين من بعد. ديال الاضافه اللي بغيت نقول لكم. البنات دابا نتوما كما تشوفوا هي دابا راه تجمعات ليا العجينه، غادي نطفي عليها وغادي نخليها ترتاح ليا واحد 30 دقيقه. فوالا تشوفوا راه الدوار لقات ليا العجينه. فوالا تشوفوا هي دابا سميتها العجين راه تطلقات ليا، راني درتها شويه ترتاح ليا. وانا غادي نشوفوا شنو غادي نديرو. دابا عندي الزبده مانغارين، هذه اختصاصها غير الباتيسري، تنشريوها من هنايا في بلجيكا. دونك غادي نسخن شويه الزبده، ندوبها شويه في الكاسرونه، وغادي ندمجها مع الزيت من بعد. غادي ندير نص، نتوما باقي غادي نشوف.
نديرها شويه تسخن ليا. غادي ندير شويه الزيت فاش غادي ندهن الملوي ديالي. حتى ياكل الزيت هذا، الا بغيتي يجيك مورق غادي ندير شويه في هاد الزلافه، نمشي شويه فيه واحد نص زلافه ديال الدقيق ديال الفينو. هو باش غادي ندمج في هذه في الملوي. وغادي نزيد شويه د المايزينا، غادي ندير واحد جوج معالق ديال المايزينا. كيجي شويه فاش تديري مايزينا فيه، هذا من الابتكارات ديالي. دونك تندير جوج معالق ديال المايزينا. فوالا وتتخلطي هكا، تخلطوا مزيان. وتما باقي الخماره، راه قلت لكم الخماره قبيله ملي جمعت العجين قلت لكم راه درت واحد نص معلقه ديال الخماره ديال الحلوه. ودابا غادي نزيد التما باقي. نستنى الزبده تسيح ليا شويه. راه تشوفوا انا دابا خلطت. خصكم تخلطوا النشا ولا مايزينا مع هذيك الخماره ديال الكاطو، تخلطوها مع السميده الفينو ولا السميد الدقيق الصلب، القمح الصلب الرقيق. شوفوا البنات، ها هو دابا هي الزبده راه دابت ليا. غادي نديرها هنايا. انا ندهن دابا يدي بالزيت. بسم الله. غادي نهز لي بول. غادي ندير وحدين مخمرات وحدين غادي نديرهم ملويات. نخليو هذوك الاخرين كما باقي غادي نديرهم ملويات. دونك غادي نطلق معايا العجين طوطافي. نطلقوه اون فوا ملي تبغيو دهنوا دابور بالزيت، هي الاولى، الزبده من بعد. كما كتشوفوا الطريقه ديالتي. الحزنه هذه دابور ما محتاجاهاش، دابا نطلعها للفوق. وكان غادي نديرهم كبار. غادي تشوفوا واحد الطريقه مبسطه للملوي. غادي نديرهم انايا، ندير هذه بعدا باش ما تيبسلياش. شد البالكون حيت محلول عندي. غير ما تغفلوش في الزيت، غير دفعوا الزيت ما تخافوش. دونك انا غادي نديرهم كبار كما غادي تشوفوا. شوفوا دابا بسم الله. دابا غادي نديرو الزبده. بسم الله. نديرو الزبده بجميع النواحي. وها العجينه ديالتي راه طلقات. ولا ايوا ودردرو السميده اللي مع الخميره والمايزينا. راه دهنتها في الاول. والله كندير انا غير الزبده دابا. ومن بعد
بغيتوه شويه يكون داير فيه السميده نتوما على حساب اللي بغيتو. بغيتو ديروا زيدوا ديروا السميده بزاف ديروها العجين، بغيتو غير شي شويه غير تعطي ديك النسمه ديال السميده نتوما وشنو بغيتو. المهم من بعد تتلويو هكا البنات، شوفوا كيف تندير انايا تتلوي الملوي. فوالا طريقه سهله مبسطه. شي راه مدهونه عندي البلاصه مدهونه عندي. خصني نزيد شويه ديال السميد باش يجي ديك المضغه ديال الملوي. نتوما تتشوفوا البنات مطلوقه العجينه تبارك الله، راها مطلوقه مش مشكل. شتي الرولو دابا، شتي الرولو قداش طوين، ها شوفوا الرولو قداش. من بعد اش ديروا، اما تقسموهم، انا غنقسم غير بيدي ماشي مشكل، بغيتوهم ديروهم كبار ديروهم كبار، بغيتو ديروهم صغيورين ديريهم صغيورين. دونك انا عندي واحد الطون، ولا تقطعوهم بهذا الجرار هذا حتى هو تقطعوا به. بغيتوهم صغيورين بغيتوهم كبار نتوما شنو. فوالا تجمعوهم هكا البنات، تجمعوهم هكا ديروهم هنايا. بغيتهم صغيورين ديروهم صغيورين، بغيتهم كبرين ديروهم على حساب نتوما شنو باغيين. كي دايرين مع شي رمضان مع شي صيام الحمد لله ما كاين لا جوع لا والو. انا بعدا تنشوف الايام العاديه ما تكونوا تناكلوا دائما تيكون فينا الجوع، ودابا الحمد لله ما كاين لا جوع لا وسخفه الحمد لله. ولكن اللي يدير التقيوتات الزميته تناكل انا الزميته مع القهوه بالليل ساسي اوبليجي عندي. دونك غادي ندير دابا عاوتاني غادي نزيد ندهن يدي بالزيت. دونك الحمد لله انا ما تنحس بلا رمضان لا والو. نعاود نديرو نفس الطريقه البنات نتوما. وهذيك اللي كاينه عندي دابا تما تندير خليها في الميكا باش ما تنشف لياش، باش ما تيبس لياش على العجين. فوالا عاود نديرو يدينا بالزيت، ندهنو يدينا بالزيت وعاود ديرو نفس الطريقه البنات، نفس الطريقه ديروها. دونك البنات تشوفوا تدهنوا شويه يديكم بالزيت، والبلاصه المحل فين تطلقوا فيه العجين حتى هو تدهنوه، تطلقوا العجينه كما تشوفوا، تضيفوا الزبده حتى هي كامل، تديروا الزبده حتى تشوفوا العجين انها طلقات لكم طوطافي. تضيفوا الزبده، من بعد الزبده تضيفوا سميده دقيقه، ومن بعد تلويو. دونك تشوفوا البنات سالات ليا السميده، غادي نزيد عاوتاني نضيفها وتزيدوا شويه د المايزينا وتزيدوا شويه ديال الخماره د الكاطون وتميلونجيو كاملين وعاود ديروا نفس الطريقه كما تشوفوا.
لي البنات 24 ملويه كما تشوفوا. 24 ملويه داروا ليا، منهم 20 صغار وثما باقي موين. فوالا دونك بالنسبه للتكراس نزيد واحد شويه السميده. دونك غادي ندهن شي شويه ماشي بزاف. هانتوما شحال صغيورين درتهم كنميله تعجبوني وتيكونوا ادميين هاد الصغيورين هاد. شتي جوي على قد كف اليد. البنات هذه كنت شريتها صافي 7 سنين هذه ومحتفظه فيها بالكرتونه، دائما تنجبدها في الوقيته اللي تنحتاجها. مختصه اوليو باش ديري النافخ تديري الكتريسيتي فوالا، وتحت تديري البوم دو تير نتاع الفرماج فوالا. تنخليها في الكرتونه ديالها. هادو تديروا البوم دو تير فوالا. اليوم بسم الله غادي نضيف واحد شويه الزيت. واحد شويه دونك مش بزاف. من بعد ندير الملويات ديالي. بسم الله. هانتوما كما تشوفوا البنات طفيت عليهم حيت سخنات ليا بزاف. دونك الملويات ديالي راهما كما تشوفوا غادي قربوا يطيبوا ليا. كما تشوفوا الا بغيتو تخليوهم ما طيبوهمش بزاف غتدخلوهم للكونجيلاتور، ما طيبوهمش حتى تيتحمروا لحقاش عاد تعاودوا ملي غادي تخرجوا من الكونجيلاتور غادي تعاودوا تدخلوهم لهذا الفران. دونك طيبوهم غير نص طيبه. الحاجه اللي غتيتيليزيوها دابا غادي تاكلوها في الفطور طيبوه مزيان، طيبوها هكا حتى تيتحمر. والاخرين اللي ما غاديش تدخليهم في الكونجيلاتور طيبوهم غير نص طيبه البنات فوالا. هانتوما صدقات ليا الرافلات هي ديال البروشيط مي انا درتها دابا ديال الملوي. بطريقه فعاله احسن ليا من هذه دابا اللي تنشري المقله اللي تنديرو المغرب. تتبان لينا هذه سهله بالنسبه ليا، دغيا تتسربي لي انا فوالا. نتوما تشوفوا الملوي مفشفش مولايا مجعب دونك فوالا.
اللي نطفي عليها حيت هادو تا هما صافي البنات. صافي حجيت، قولوا لي مبروك. هانتوما كما تتشوفوا المليميات ديالي، وهادو تنديرهم دابا انايا حاليا باش نخليهم يخمروا ليا. فوالا شكون اللي عندي والماعن عندي بزاف باش نغسل، شكون اللي الدور ديالو في الماعن. ها الماعن. دونك البنات يلا صحه فطوركم. شكرا على المتابعه، والى حلقه مقبله ان شاء الله. امسيه رمضان مبارك سعيد. سمسم ريس، مع السلامه.